البنات، صباحكم مبروك، نهاركم مبروك مبارك. واش رايكم البنات؟ انا شوفوا واش عندي البنات، راني خملت كامل الدار، راهي الدنيا تشعل الشعيل، ودوكا زدت لها من روحي. شوفوا واش عندي، عندي واحد القط، يا يما نحكمو قسما بالله غير نشوطو ونقطعو ونديرو جواز بالزيتون، داير فيا حاله. المهم على كل حال la faute تاعي. شوفوا واش داير فيا البنات، شوفوا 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 مع صباح ربي كيفاش داير لي، يطلع لي حتى لهنا الدروج ويقطع لي حاشاك ال sac تاع la poubelle. وشوفوا كيفاش، شوفوا شوفوا حالتي كيفاش راهي، شوفوا ها يدخل منا entre les barreaux. جاب لي ربي même هذه نغلقها، قط قط يقعد قط. على كل حال شوفوا هاني خرجت على سعدي، نواسي الدنيا هنايا، نزيد نقي هاد la terrasse. شتو كيفاش داير فيا، داير فيا حاله والله يا قطقوط، هي نحكمك غير نقطعك طرف طرف ونديرك بالزيتون والشامبينيون. نتفكروا خاوتنا الشناوه، نبلاصيو les gants على سعدي زين الغالية دلالي، كاش ما شوكه تدخل لي في يدي حنونه، يدي هي كلش. ونروحو نقيو على سعدي هذيك la terrasse المحانه. صح والله ما محانه البنات، ملي درتها او شحال ولا يعجبني الحال، نشرب قهيوتي تماك، الله الله. الا كان الحال الشباب نخرج ندير الباربيكيو تماك وناكل، ولا غير ترد الروح. كذب عليكم خير من les appartements. تبعيني الزين الغالية دلالي، تبعي ماما، viens تبعيني. الله الله يا بابا، ريحي تماك، ريحي الكم stop. ها نبداو على بركة الله. ها ها اطلعي كامل عندنا، ادخلي دانتي، اجري اسعدي. هذه ماشي القط، ما نكذبش، هذه قطة. البارح كاينه هنايا صافي. نحي الكبير، النص الكبير كما راكم تشوفوا هكذا. يا ربي. La boulette. Il est rentré à la maison. هكذا هيا دخلي ماما دخلي. والباقي البنات شوفوا ب l'aspirateur efficace express وينحي كامل. ها يولي الناس اللي عندها هكذايا ال gazon في البالكون ولا ما كاش كيما l'aspirateur ديال الغالية دلالي، ها يولي يشعل طيب راسك هكذا. يلا à tout à l'heure.